السلام عليكم، اهلا وسهلا. كيف حالكم؟ واش اخباركم؟ راكم مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. شكرا لكم بزاف. ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو القناه ديال خوكم المرضي رجل البحر. شتو الاخوان، دابا حنا تشوفونا درنا لكم فيديوهات ديال النهار. اليوم جابتنا الوقت اللي لحنا فيها الفاس وبتنا في البحر. شعلنا البوله بحالنا بحال الناس كما تيشعلوها في البر. دابا هذا البحر، شوفوا الامواج كيفاش تبان لكم في الليل الاخوان. سبحان الله، تبان لكم حتى حاجه وقت مظلمه. شفتوا الحياه كيفاش دايره الاخوان، لا اله الا الله. وكان الاخوان فاش تجينا سكرات الموت يكون الانسان عاب بوحدو في القبر والظلام، تفكرها هي اللي تتقول يا قوي، تقول انا قوي ونسيتي القوي ايها الضعيف. احنا الخوت انتم شوفوا حالة خوكم البحري كيفاش دايره. حيدنا البوط الحمد لله، وحيدنا الدبيش. هذه هي الصفطاجه اللي تلبسوها الاخوان ملي تيكون البحر هايج وتيكون الريح، تلبسوا هاد الصفطاجه هذه. شفتوها يا الاخوان، هذه هي الصفطاجه اللي تتسمى بالصفطاجه. تديرها تتلقى عليك شويه البرد وتلقى عليك بالنسبه هناك اخي البحري ياك ما ضاربك البرد. ها هو خوكم البحري، شتي مسكين في المخيم. انتم شوفوا حياة البحري كيفاش دايره الاخوان. شوفوا البحري كيفاش تيعيش اخواتنا المسلمين. احنا كيفاش تنعيشوا مخيمين وسط الماء، لكن ماشي مخيمين باش مخيمين خدامين الاخوان. الباتري تنجيبو معنا الباتري الاخوان، وباش نضويو بالليل تنركبو البوله تنشعلوها. البوله ديما تنديرو لها بحال القرعه هذيك ديال الكوفيتير باش ما يقيسها لا ما لا والو، ما يوقع لها حتى حاجه. شتو الغلاقه ديال القرعه ديال الدجاج تضوي من داك الشي الرفيع. نخليوها شاعله، واخا نعسو تتبقى شاعله، ما تنطفيوها ما والو. قول لي علاش؟ قلتوش لي علاش تنخليوها شاعله؟ باش بالليل ملي تنعسو يقدر يكون جاي شي باركو بالليل، تقدر تكون جايه شي باريخه، تقدر الا كان بعدا الرئيس ديال الباريخه ولا جاي مناعش تيتبان ليه بعدا البوله شاعله تيتفاوت لينا على الفلوكه. البريريده ديال فرنا الاخوان فين تنطيبو. المهم الى سطونا تعشينا سمحوا لينا ما سيكلتو والو. قالك اللي ناعس غطيه والفايق عطيه. شكون اللي فايق؟ اهلا المدير. كي داير شويه مزيان؟ الله اكبر. نوريكم الخيمه، هي الخيمه الاخوان ديال خوكم البحري. هنا فين تيعيش نهار تجيبو السلطه وتيبات في البحر. تنخيمو تنديرو الباش، تنفرشو الباش من التحت على حساب الطوابل ما تيكونوا ساردين، وتندورو الباش من الفوق علينا بحال هكذا. تنجرو خاطر هاد الباش مشرق لابد ما يدخلنا شويه ديال الندى، ولكن هادشي اللي عطا الله الاخوان. شتو الزودياك دابا ديال الزودياك تنقول لكم بلاستيك، اللهم بارك. الله يسخرها لينا وليكم المسلمين، قال لي يتمنى شي حاجه. الشي اللي عطا الله. احنا خوكم واش فرشين. شوفوا حياة البحري كيفاش دايره. نقول لكم راه لا اله الا الله. انا بعدا تنطلب الله يعفو عليا من هذا البحر وصافي يا حبيبي. ما نكذبش عليكم اخوتنا المسلمين. وقال لي دعاو معايا قول لي الله يسخر ليكم. شدوا شينا هو دابا حيدنا الدبيش فرشناه هنا، ولحت عليه البونجا باش ما يسبح السارد، وفرشنا البونجا وزدناه هنا. نجيبو معنا المينطات ديالنا بحال بايتين في الدار، ولكن كاين الفرق الاخوان ما بين الدار وما بين الفلوكه. تسمع الطوابل راك عارف تتنسى على الطبله. هما الطوابل تنديرو الميكا تنفرشو. شوفو المشتي، ولكن كاين الطوابل تديرهم عاليين
باش هذاك الماء ما يبقيش لك، ما يقيسش شي طبلة شوف شحال بعيدة عن الماء، ها باش واخا يكون يدخل الماء ما تيقيش الفراش، تتفرش فوق الطبعة للفوق. هذه هي الخيمة الإخوان ديال خوكم البحري. بالنسبة لليل الفيسان راه لايحين، دابا الفلوكة راه زاقية. بالنسبة للزودياك بلاستيك زاقية، ما كاين ما شادها لا موطور لا والو. الموطور راه مهوخلة، سي الموطور راه المانويلة دايرين حدا الستينات. لايحين لا الفاس، راه الباندو تيبان لكم ديال الفاس، وري لقدام الفاس هذاك اللي وريت لكم بحال هذا، ها هو نشدو لكم هو اللي لايحين في البحر. خو هذا تنلوحوه في البحر وتنديرو ليه واحد الحجرة تتعاون معاه وتتشدو باش ما يجرش بالليل. وتا ملي تتبغي تنعس تقيد النقطة ملي تتلوح الفاس تقيد النقطة بالجي بي اس، باش لا جر الفاس في الليل ولا شي حاجة بلا ما تنوض قاعد تشوف ولا شي حاجة. قلب عج النقطة في الجي بي اس شاعلة غتبين ليك بلي راه الفلوكة جرت هبطت ولا راه ما جرتش، راه باقا في بلاصتها. فهمتوني؟ ضروري خاصك تقيد النقطة خويا، ومالا غدرك النعاس الوقت هذا وما قيدتيش النقطة وبنادم تيضل مسخسخ خدام تتحط راسك تتنعس الكاو. السلام عليكم. شكون اللي تيبقى حاضي؟ حتى واحد ما تيبقى حاضي. ما عرفتوش شكون اللي تيبقى حاضي؟ الله سبحانه وتعالى هو اللي تيبقى حاضي العباد ديالو الخوت. الله اللي تيحضينا الاخوان. ها الليل، ها كيف السماء كيف الماء كيف بحال ما تتبان حتى حاجه عضله. تيبان لكم شي ضو ولا تيبان لكم راه هذاك تا هما في العيكات بايتين تما لايحين الفاس مشعلين الضواو. تانا كاينين غربي ديالنا تا هما فين لايحين واحد 4 الفلايك لا تيبان لكم الضواو، تا هما لايحين الفيسان تما مساكن تيخرج يترزقوا الله. كاين اللي تيخدم على الكلامة، صحاب الكلامة تيخدموها بالليل ولكن تيكونوا مكترين الضواو، ما تيديروش بحالنا حنا عبولة وحدة، تيديروا 4 البولات ولا هذاك ولكن قاصحين تكونوا مجاهدين. البارح كانوا حنا حداهم الفاس راه بحال شتي تشوفهم انت تقول هذا باركو كبير ديال السردين ولا باريخ. هادي مكترين الضواو، باش هذوك الضواو علاش تيكتروهم؟ قول لي. تيكتروهم باش يبان ليه الماء في البحر، باش تبان الكلامة هنا. مع ديك الكلامة سبحان الله تضرب على الضوء، يخدموا على الضوء. ها هو الماء، شوف ما بيننا وبين الماء حتى حاجة الإخوان، 3 سنتيم ديال الفلوكة ولا اللي بيناتنا. مع الفانض الإخوان تيبان لا بر لا والو، تتهز راسك لا جيتي يبان لك البحر، تتهز راسك الشرقي البحر، جيت الغربي تهني البحر، جيت البر البحر، صافي تبقى تبان لك حتى حاجة. تتهز الفوق تتبان لك السماء، صافي تتبقى الوسط الإخوان. لاحظوا معايا الليل كيفاش داير حياة البحريرة. لا إله إلا نطلبوا الله سبحانه وتعالى الله يسخر لنا والله يعفو علينا، لا يعطينا شي بيعة وشرية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلي على الرسول اللهم صل على سيدنا محمد. عاود صلي عليه الثانية اللهم صل على سيدنا محمد. زيد الثالثة صاحبي اللهم صل على سيدنا محمد. يد الرسول صلى الله عليه وسلم هو اللي غيشفع علينا غدا ان شاء الله. كل شيء تيقول امتي امتي، كل شيء تيقول انا راسي، الا الرسول صلى الله عليه وسلم تيقول امتي. هما الكرارش الاخوان، هما الكرارش باش نصيدو باش نشدو السيبية. ايوا هذه هي حالات البحر. انا وريتكم كيفاش تيعيش. حاولوا تدعوا معنا وحنا تندعوا معاكم. الله يسهل عليكم والله يعاونكم والله يسخر لنا وليكم. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى الله يثبتنا على الشهادة والله يقتلنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. إذ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله دخل الجنة، ولكن حبيبي تكون طيبة في القلب، ولا ما كانش طيبة في القلب صعيب باش غادي تقولها. ونشكركم والتحية لكم. وها انتم شفتوا الكريتش ديال خوكم البحري هو هذا.
شفتوه واحد البحري مسكين حياته عذاب توا في المليون. شفتوه مسكين هو يبقى في القلب. شفتوه بدا راه جايب الباير بدا دافي مع راسه ولا ربي. نهار اللي راسك اخايا. لا رجال الا رجال البحر. هذه دابا عجبتيني بها، ولكن يكون يتقي الله. التقوى التقوى. هذيك السالسه في اللون. كلشي تيتقيد ياك. دابا الاخوان اللي بغيو النعسو غادي نجرو الباش بحال هاد الشكل هذا، غادي نربطوه هنا مع هاد الزغز هذا صافي تنباتو بحال هكذا. هادي هي الخيمة. يلا نشكركم وما تنساش تبارطاجيو وديرو جيم. نخلصكم الله كاع لا درتو شي حاجة تعاونوا مع خوكم والشعب. هذه هي حياة البحري. شكرا لكم بزاف، وتنشكر الاخوة اللي تكتبوا لنا على التعليق واللي تيديروا جيم واللي تيبارطاجيو. الله يسهل علينا وعليكم وعلى المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.